يعني هي الفكرة كلها ان احنا ايه كوطن عربي واحد ما تجيبناش مصر لوحدها، تجيبنا سوريا، تجيبنا كل الدول العربية كلها. فانا خدت فكرة الطب السوري اللي واقف صامت قدام قوة بشار وغباوته ودماوته كلها، يعني زي ما انتم شايفين طبعا. فهي اسمها ايه؟ نزالة طفلي صامدا قابضا على السيف الخشب. كبت يد الظالم وما جنى سوى اللهب، حل الخراب وكل ارض قد ذهب. فالمسجد العمري متهدم البنيان ودرع صارت مختصر، وكل الجموع راحله لا تدري ما سر النزوه وما سر الهرم. ورأيت ابني ينتصف الضاعين تمسكوا في الثرى لكن احدا منهم لم يستجب. ونحن الطفل في اسى كيف الصغير الجب اشقى الكبير الهرم، ولوا ظهورهم وارتحلوا جميعا. وما زال طفلي قابضا على السيف خشب. الشمس تأذن بالمغيب وفي عين طفلي لا تغيب. يلقي على مسامعي بعضا من العسل، يمسك بحبات الجبال فتتحول ذهب. يقول يا أبتي إن في الجنة عنقودا من العنب، لمن سالت ما هو أشقى في الشهادة أنا عند ربك أحتسب. أيات المشرق يا عبر السرور يا مهد الحضارة والأدب، أنت الدفاع عنك شعرا ونزلا يقال بالخطب. والباطش الجبار يعزف لحن الدمار، يحدث في المنايا بلا سبب. أسد مسعور تخشاه الكلاب، فرد بين أيدينا واستحوا علينا القلب. كم توسلنا في وثاقته أن يكون جبلا شاملا وكتبنا عنه في الكتب. ودين المعظم سيحرر الجولات ويدخلها ليستعد مجد العرب. وفي كل رقة وداع حين عطش من دماغنا قد شرب. ولا زال طفلي صامدا قابضا على السيف الخشب. الليل يفترس النهار ويفترس الارض باحساس مستقل. نجري الى محابئنا نخلي الرؤوس نطلق استدراج الشجاعه. هكذا نحن عرب. والطفل يبدا ينحني تتساقط حوله القنابل كالشهب ويظل واقفا جامعا رافعا هامته منتصر ويردد انا الطفل لا غرو ولا عجب. شمس السماء ان تخشاك وتحتجب فانا لا اني انتظرها هنا واغتطب مستحسنا بهدي محمد بن عبد المطلب. يا ايها الراحلون الكرام قلبي عامر وقلبكم خارج وما زلت هنا صامدا قابضا على السيف الخشب. وأكتب آيات النضال أنتمي لأرض الجلود والعطر، وإذ الحمام على الأيدي انتحر، وإذ الكتاب سطر باللهب، وإذ المآقي جحفت من الدهشة والعجب، وإذ الجمر طحن عنك وهرب. فأنا باقي أشعل نيرانا من غضب. روحي لها هي الوقود وأعصابي هي الحطب، وما زلت هنا صامدا أتكئ على سيف الخشب. صوت طفلي صار بليل الباطش فسعى نادى على جندي هناك شبح صامت من روح الطرف. ايات جيوش القهر ويا عتاد العلم فتعتم سائرا الى الفتن انتفى. وما جت جيوش الغضب وتضربت سلطانها كموج بحر مضطرب. سعوا الى طفلي وطفلي يردد الشهاده والجحافل تقترب. ذات مكانك يا بني فالموت قد حيدت ثيابه والكل عليك قد وثب. يا بني يا قرتي يا بنيتي فلتطلق الارض الدوار وتنتحر. فصرخ طفلي عار علي الى الشهاده امضي الى جنتي الى عنقود العنب. وانطلقت هذه النار في الصدر تغرد. الله اكبر حان ميعاد الجنه يا عرب. ومات طفلي صامدا قابضا على السيف الخشب.